الو. الو وطن، شلونك؟ زين؟ والله كنت ضايج، بس هسه ما سمعت هذا الصوت الحلو صرت احسن. اشو من تسمع صوت امك ما تقول لي زين؟ ها؟ يا معود على ال speaker، انت على ال speaker. هذا محظي، يوم اللي ردت تصير رومانسي انفضحت. وطن الرومانسي، راح اسميك وطن الرومانسي من الجاي. حياة بربش ليش فضحتيني؟ صدق تحكين؟ وانا ايش بدري اني انت راح تصير رومانسي بهاللحظة بالذات؟ ماما صيروا رومانسيين، حبوا بعض، الله يحفظكم ان شاء الله. بس تعرفين وطن هاي اول مرة اسمعه هيك يحكي يتغزل وحكي حلو. بس مو يراد له بعد شوية؟ صدق ليش ما تتابع مسلسلات كوريه؟ ايوه يعني شلون اتغزل بالله؟ تشين وان تشون تشين. وهاي شنو يعني؟